Salam alaikum Neskol, marhaba bikoum. Donc, je suis ici, je viens alors de vous donner une séance, Inch'Allah, pour tout le monde, une séance intégrative, Hassa Edmejaya, donc correction de série, à propos de la leçon numéro 1, l'analyse SNA, limite et continuité. Donc, les énoncés, Inch'Allah, donc, on va commencer par le premier exercice. أي question ولا أي remarque نجموا عندكم l'option ترفعوا إيديكم بالنسبة للميكرو ما هوش يتحل كان اللي باش يطلب الكلمة وإلا يطلب استفسار أبروبو l'exercice نتاعنا. bien sûr ديما نبقوا في إطار الخدمة اللي باش نخدمها. باش نبدأ بالسؤال الأول ولا l'exercice الأول. Donc, évidemment, le calcul de la limite est très important. C'est une notion qui est très importante. Donc, تخدم بها limite, تخدم بها continuité, تخدم بها dérivabilité زادة. باش نبدو صعب الليميت تعرفوا les limites عملنا ولا قرينا les théorèmes de les limites. D'accord. سنا زدنا حاجة هما les limites des fonctions composées. اللي هما ce sont des notions très importantes وهامة جدا. باش نبدو بالأولاني لو كان نبدو بالليميت الأولانية limite de sinus pi x plus 1 sur 2x lorsque x tend vers plus l'infini. Évidemment, ce n'est pas une fonction usuelle, mais on voit que c'est une fonction qu'on peut ici le considérer comme fonction composée. شوفوا أنا بالنسبة باش نعملوا رابيل صغير على الفونكشن composée. باش نعملوا هنا f. Je vais prendre soit f et g, soit f et g, deux fonctions. D'accord. Bien. Donc, là où la fonction, donc, la fonction f rang g. La limite de f rang g lorsqu'x tend vers a. Bien. On va supposer que zouz homa G défini fait A ou F défini fait G de A. On va prendre la limite de G de X lorsqu'X tend vers A égale à B et la limite de F de X lorsque X tend vers B égale à C. Alors, la limite de F rangé lorsqu'x tend vers A est égal à C. هنا باش نعتبروا اللي راهو A ou B et C fini au infini. كلهم هذونا fini au infini. Donc, théorème هذا valable. باش نبدو بالأولانية limite de sinus px plus 1 sur 2x lorsqu'x tend vers plus l'infini. On va prendre, on pose. Donc, on pose. U de x, par exemple, égale pi facteur x plus 1 sur 2x. Alors, la limite de u de x lorsqu'x tend vers plus l'infini est égale à quoi? Est égale à pi, la limite en plus l'infini, pi x sur 2x. Donc, تعرفوا انتم أكبر degré على أكبر degré, donc هنا fonction rationnelle. باش ناخذوا أكبر degré الفوق اللي هو pi fois x, donc affine الفوق و affine اللوطة. Donc باش نعملوا هنا أكبر degré اللي هو pi fois x sur 2x. Donc je simplifie par x, je vais trouver pi sur 2. Bien. Et بعدها شنو باش نعملوا en appliquant le théorème de la fonction composée. باش نعملوا la limite de sinus x اللي باش نكمبوزيها على الu lorsqu'x tend vers pi sur 2 égale à quoi? Égale à تعرفوا هنا la fonction sinus elle est continue en pi sur 2. D'accord. Égale à 1. Donc, la composée, ça va être... Comment?
Oui, Rihan. كيفاش عملتي؟ Comment انت قلت هيك الفونكسيون كونتوني في بي سور دو هكا ولا؟ Oui. Les fonctions trigonométriques, les fonctions sinus, cosinus sont contenues sur R. Limite de sinus x lorsque x tend vers pi sur 2 égale à sinus pi sur 2 égale à 1. Donc, est égal à la fonction composée. Donc, est égal à 1. Maintenant, on va passer le signe. Limite de 2x plus sinus x sur x en plus l'infini. Vous voyez ici, fonction هذيا نلاحظوا اللي هي 2x plus sinus x نلاحظوها ان sinus x في بلس l'infini ما عندهاش ليميت داكور مي تبقى sinus il est encadré par moins 1 et 1 دونك باش نعتبره هنا si vous voulez نجم نعمل انكادرمون تفضل وي نعمل سينوس اكس ما بين موان 1 et 1 وي Si on بعد نعمل x tend vers plus l'infini donc x positif يعني نزيد 2x منه 2x منه Si on بعد donc نعمل هنا بعد نمشي l'encadrement de 2x si vous voulez plus sinus x هكا ولا لا d'accord bon si vous voulez نجمو حتى نعملو هنا on va séparer les autres limites lorsque x tend vers plus 2x sur x وتبقى plus sinus x sur x يعني هذيك 2 صحيح donc est égal à quoi donc هنا الاولانيه واضحه والثانيه sinus x sur x واش نعملو هنا نعملو لها encadrement bon égal à quoi la limite lorsque x tend vers plus l'infini de 2x sur x plus la limite تعرفوا انتوما limite de la somme هي somme des limites en plus l'infini sinus x sur x bien donc ici je ناخذ l'espace نتاع باش نخدم لكم نكمل لكم هذايا on sait que sinus x sur x est encadré par quoi? Par moins 1 sur x et 1 sur x. 1 sur x. باش ناخذ وقت لي x strictement positif لأن باش نجم نقسم على x باش ما تتقلبش العلامة. صحيح. Bien. تعرفوا انتوما لا ليميت عندنا هنا théorème de comparaison en plus l'infini هي la limite en plus l'infini de 1 sur x égale à 0. Implique la limite de sinus x sur x est égal à 0. Envers plus l'infini égale à 0. Voilà. هذا اسمه théorème de Jean d'Arc. Comparaison. ولا Jean d'Arc. ولا théorème Jean d'Arc. Voilà. التسمية نتاعها. Donc نجم نذكر بها. Voilà. هذا petit rappel يعاوننا. Si vous avez f de x encadré par u de x et v de x et la limite de u de x limite de u de x oui égale 0 donc là vous avez je vais le poser u de x تبعني مليح وهذايا باش نبوزيها v de x n'est-ce pas donc vous avez limite هنا je vais poser f de x est encadré par deux fonctions u de x et v de x, deux fonctions quelconques. Limite de u de x lorsque x tend vers a. Je n'attabre a fini ou elle infini. Hakka ou elle égale limite de v de x حتى lorsque x tend vers x 0 راهو عادية. Égale à l ou l fini. L هنا l fini. Hakka ou l fini. D'accord. Alors limite de f de x égale à quoi? Obligatoirement, lorsque x tend vers A est égal à quoi? 0. L. Dans notre cas, dans notre cas, égal à 0. في الكام تاعنا باش نرجع له توا هذايا limite نتاع عندنا sinus x sur x encadré par moins 1 sur x et 1 sur x هكا ولا لا moins 1 sur x tend vers 0 et 1 sur x tend vers 0 lorsque x tend vers plus l'infini. Donc obligatoirement il fonctionne بيناتهم هذيك اللي حاصرينها باش تمشي للزيرو. شنو يعطينا دونك هنا
نرجع للليميت نتاع الفونكسيون تاعنا اللي خدمنا عليها اللي هي 2x. Oui. L'objectif interne, la limite, lorsqu'x tend vers plus l'infini, de 2x plus sinus x sur x égale la limite de la somme égale à 2. Mais je connais jamais une interprétation. Interprétation graphique, monsieur. Voilà, graphique, oui. Pas. Oui, تفضل. Aucune idée, monsieur. Qu'est-ce que ça veut dire une fonction qui admet une limite finie en plus l'infini? Fadl, Farhati, Anas? Oui? Le micro a-t-il l'interprétation de cette limite? وإلا Yasmine, إذا كان حاضر. Qu'est-ce que ça veut dire la limite de f de x en plus l'infini est égale à 2? B. Asymptote horizontale. Pratique ça. Asymptote horizontale d'équation y égale à 2 au voisinage de plus l'infini. Plus l'infini, oui. Eh bien, c'est comme ça. Bien. Donc, maintenant, on va passer la limite θ, la limite de monsieur cosine. monsieur. Comment? سامحني monsieur يعني كل ما نلقوا في فونكسيون سينوس والا كوسينوس والا طونجونت نعملوا لك الانكادرمون نتاعو من بعد نكملوا نخدموا بها. ما هيش ميثود ستاندار، ما ثماش ميثود ستاندار من انتي سيتوياسيون. مرات نعملوا انكادرمون، مرات تبدا ليميت ايجيال. لو كان نعطيكم انا مثلا في الزيرو ليميت سينوس اكس اكس في الزيرو باش تلقاه قداش؟ ليميت في قدام ماشي سامحني؟ sinus x sur x en 0. C'est une limite usuelle. Normalement, قلنا في الباراجراف الأولى. بدينا به normalement نبدو به. sinus x sur x هو تيوريم أدمي بالنسبة لكم أنتم في البروجرام الجديد. في البروجرام القديم فيها ديمونستراسيون من الواحد. إيجال 1 ليميت sinus x باش نعطيكم هنا. ليميت باش نعطيكم sinus x sur x lorsque x tend vers 0 égale à 1. وحتى bon en général la limite de sinus AX sur X lorsqu'X égale à A. Égale à A. D'accord? Oui. حتى tangente, حتى limite نتاع lorsqu'X tend vers 0 نتاع tangente AX sur X Z égale à A. متفقين؟ واضح monsieur. Voilà, هذا كيف un petit rappel. نجمو. Voilà. بون هذه خذوها ادمي تو بينوها من بعد في الديريفابيليتي وقت اللي نمشوا للديريفي تو بينوها هذه سينوس اكس سور اكس تولي سهل. واضح؟ واضح monsieur. Maintenant on va passer limite de cos x sur 1 moins x lorsqu'x tend vers plus l'infini qui va proposer ici une méthode de résolution ou de correction. Hein? On va proposer. Oui. monsieur بلا سمحت اللي قبلها 2 ايكال 2 لقيناها من 2 2x sur x هذايا هاي. دونك هذا لقينا واش لقينا هذايا 2x sur x je simplifie par x يبقى لك 2. واضح؟ Très bien. Ben. Maintenant cos x sur 1 moins x on va procéder de la même manière. Donc, on va encadrer kif cette fonction. Je connais oui, vous avez cosinus x, on a cosinus x est encadré par moins 1 et 1, n'est-ce pas? D'accord? Si vous voulez, donc on va prendre احنا باش ناخذوا quel que soit x احنا في plus l'infini باش ناخذوا quel que soit x اكبر من 1 هكا ولا لا؟ داكور. شنو باش تعطينا؟ cos x sur 1 moins x encadré par quoi et quoi? صح؟ هاي باش نقسم الكل على 1 moins x 1 moins x وإلا نضرب في 1 moins x في 1 sur 1 moins x pardon. D'accord? شنو باش يصير؟
هنا 1 moins x il est comment انا باش ناخذ x strictement supérieur à 1 معناها باش ناخذ في plus l'infini donc انا pour éviter le problème ما بين الزيرو وال1 خاطر ما يعنينيش باش ناخذ اكبر من 1 خاطر في plus l'infini نجم ناخذ حتى اكبر من 10 اكبر من 2 فهمتوا ال 1 moins x il est de quel signe x اكبر من 1 معناها 1 moins x il est de quel signe négatif صحيت يا اسراء صحيت bien donc négatif donc شنو اللي يصير donc باش تجي 1 هنا و moins 1 هنا d'accord متفقين باهي je vais appliquer la même méthode اللي هي هذيا ça va tendre vers quoi les deux هذول en plus l'infini ça va tendre vers quoi Ça va tendre vers quoi? Donc, ça va tendre les deux vers 0. Donc, on a la limite lorsqu'x tend vers plus l'infini de 1 sur 1 moins x égale la limite en plus l'infini de 1 moins 1 sur 1 moins x égale à 0. Donc, la limite de cosinus, donc on a la limite de cosinus ce qui donne la limite en plus l'infini de cosinus x sur 1 moins x est égal à 0 aussi. Voilà. Bien. Maintenant, on va passer la suivante, limite de racine de x moins sinus x. Bon. بالنسبة لهذايا باش نختاروا التيوريم كما قلت بكري تيوريم دو كومباريزون باهي ماهوش ديما رانا نحصروا مرات اون ماجور والا فوالا مرات اون ماجور والا اون مينور بالنسبة لي احنا الفونكسيون باش نختاروا هنا عندك زوز عندك تيوريم الاول هو تيوريم في دو معناها دو تيري ولا اي حاجة داكور إذا كان f de x أكبر من u de x voilà وعندنا la limite de u de x lorsqu'x tend vers a égale à plus l'infini شنو يعطينا يعطينا la limite de f de x lorsqu'x tend vers a égale à quoi plus l'infini ال a هنا fini ou infini. D'accord. Je suppose que les deux. Donc, هنا راهو تنجم تكون باش تعمل الليميت مش بالضروره يكونوا ديفيني في الA اذا كان يكون معناها عدد فيكس. دونك هنا شوفوا مع بعضنا هنا racine de x moins sinus x. Je crois هنا qu'elle va prendre le comportement باش نعطيكم بالنسبة في plus l'infini ولا moins l'infini في l'infini. ديما شوفوا l'élément prépondérant. ايش معنى l'élément prépondérant؟ l'élément اللي هو يدوميني في الفونكسيون. شوفوا l'élément هنا بالنسبة لي احنا عندنا racine x ça va tendre vers quoi؟ vers plus l'infini en plus l'infini. بالنسبة لسينوس x باش يبقى ما بين moins 1 و 1. معناها هنا la fonction هذه ça va tendre بين ça va tendre vers plus l'infini. علينا كان نعملوها أكبر من fonction qui tend vers plus l'infini. أنا هي fonction هذا évidemment عندنا moins sinus x باش نعملوا كيف sinus x ما بين moins 1 وال 1 يعطينا moins sinus x باش يبقى ما بين moins 1 و 1 aussi. يعطينا racine de x moins sinus x أكبر من racine de x moins 1 وأصغر من racine de x plus 1. هذايا ça m'intéresse pas inférieur à racine de x plus 1 ما تعنيناش. oui باهي داكور. شكون اللي يحب يطلب الكلمة si vous voulez؟ باهي بلس لانفيني. باهي دونك هنا ماذا بينا اللي طالب الكلمة ما يسالش. بون ساعة الناس الكل تهبط ايديها ونطلب منكم الناس الكل تهبط ايديها فوالا باش على الأقل يبان شكون طلب الكلمة ومن بعدها نبدو من جديد. داكور باهي حسيت. دونك هنا vous avez quoi
ici, vous avez racine de x باش ناخذ هذه حاجتي بهذه فوالا هذه بركه ندى تفضل عندك سؤال ايه مش هذيك كيفاش جات يا اخي راسين دو اكس هو سينوس اكس عملت لنا سينوس ما بين 1 موان 1 باهي عندنا سينوس اكس ما بين شنو تعرفها الرابور كيما الكوس كيما سين لي دو هذوما فونكسيون هما محصورين ما بين موان 1 هكا ولا لا دونك جو في اجوتي للزوز نزيدهم راسين دو اكس داكور واضح سي بيان دونك انا حاجتي كان بهذه دونك ثم شكون كتب قال نعملوا ليميت نتاع الزوز ما نستحقوش الليميت نتاع الزوز نستحقوا كان الليميت هذه كان باش نوريكم نستحقوا كان هذا داكور الاخر ما نستحقوش علاش خاطر هذا طون فير كوا هذا سولوي لا طون فير بلس لانفيني فوالا دونك هذايا طون فير بلس لانفيني lorsque x tend vers plus l'infini donc obligatoirement racine de x moins sinus x ça va tendre vers quoi vers racine vers plus l'infini voilà égale à plus l'infini car la limite le racine de x moins 1 lorsque x tend vers plus l'infini égale à plus l'infini واضح ما نستحقوش l'encadrement نستحقوه وقت اللي ذالي tend vers une limite finie واضح كيف من بعد المينوراسيون كذلك inférieure الاخرى كيف تبدا inférieure si vous voulez كيف تبدا inférieure à v de x هنا باش ناخذ الاخرى نذكركم بها كيف تبدا f de x inférieure à v de x et la limite de v de x lorsque x tend vers a égale à moins l'infini obligatoirement la limite lorsque x tend vers a de f de x égale à quoi? Puisque limite de v de x égale à moins l'infini, f de x ça maintenant obligatoirement ça va tendre vers moins l'infini. Voilà. Bon, a بالنسبة ل a fini ou infini. Bien, on va passer maintenant l'imbaada. Limite de x carré moins 2 sinus x lorsque x tend vers plus l'infini. Allez-y. شكون هنا يعطينا بروبوزي فوالا راهي لو ميم برانسيب هكا ولا لا وي دونك هنا فوزافي كيف نلاحظ ان ليليمون بريبونديرون هنا هو اكس كاري ليليمون كيما نقولوا نعملوا سينوس اكس سوبيريور ما بين 1 موان 1 ونخدموها كيف الاخرى نعم ناخذوا كان سوبيريور بركاي ولينا تو نعرفوا باش نعملوا نمشوا طول الهدف نتاعنا انا موان 2 سينوس اكس اي سوبيريور ا قداش سوبيريور ا موان 2 n'est-ce pas oui implique x carré moins 2 sinus x supérieur à x carré moins 2 comme la limite en plus l'infini de x carré moins 2 égale à plus l'infini, alors la limite صحيح f de x نسميها f de x هنا نقترحوها دونك عادة x carré moins sinus moins 2 عفوا sinus x égale plus l'infini واضح؟ باهي دونك maintenant باش نكمل مع الاخرانية قبل الاخرانية عفوا اللي هي limite de cos 1 sur x en plus l'infini. Allez-y. ترى شكون يعطينا هنا qu'est-ce qu'on va faire؟ باهي علاش نمشيو أكبر من موان 2 باهي شوف معايا السينوس اكس باهي عندنا سينوس اكس شوف هنا محصور ما بين موان 1 كي نضرب في الموان يبقى محصور من موان 1 البورم تتقلب دونك موان هذا وموان هذا كي نضرب في الدو تجيني موان 2 هنا ودو هنا ما يهمنيش في اصغر من شنو ما يهمني اكبر من موان 2 اوكي باهي ثم شكون فرحاتي باهي فرحاتي ابارامون قاعد يواكب في الخدمه وقاعد يعمل في مجهود يعطيك الصحه يا فرحاتي من قبلك تجاوب صحيح ليميت دو كوس 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini
نكتب نعملوا الكومبوزي صحيح نعملوا الكومبوزي شنو باش تجينا ترى الليميت نتاعنا ديريكتومون توا ولينا نعرفوا كوسينوس زيرو صحيح كوسينوس زيرو قداش؟ إيتيغال صح كار دونك أنا نفضل ديما نعمل justification 1 sur x en plus l'infini égale 0 et limite de cos x في 0 égale 1 voilà باش نمشوا الاخرانيه بالكل دونك هنا شنو باش نعمل بالنسبه لهذايا ثم شكون سأل قال مسيو يا اخي شونجمون فاريابل مش مقبوله باهي ثم شكون كتب اي اور بروجرام صحيح اور بروجرام اما فيها اجتهادات مرات يتسامحوا فيها لكن احنا ما نحطوش روحنا تحت رحمه اللي صح لنا في الدوفوار فهمتي ولا في الاكزامان داكور دونك احنا نخدموا بالكومبوزي سهله ما فيها حتى اشكاليه هي ديجا فوالا نكتبوها في الواقع اما مش في الدوفوار بوتيتر رمارك بوتيتر هما بكل اجتهادات اما لكن تصوروا كيما تشوفوا انتم هو سهل ياسر نرجع لكم للتيوريم سهل ياسر تبوزي هكا وكيفاش تعمل تبوزي هكا يو دو اكس وتعملها ومن بعد يو دو اكس كذا ومن بعد سينوس والكومبوزي دونك لينيت افيك سهله ياسر من غير ما تعمل تبقى تعمل داكور جوست شونجمون صغير ثم شكون كتب واضح حسيلو دونك ثم ليميت في الباك كان الباك تكنيك يقروا فيها هي ليميت دو اف دو 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini égale limite de f de x lorsque x tend vers 0 هذيك نجم يستغلوها طول معناها كيف هذايا شو يعملها تو يعمل ليميت اون بلس كوسينوس 1 sur x هي الليميت نتاع كوس x في الزيرو فهمتني فوالا ثم شكون سأل هنا قال وقتاش نعملوا انكادرمون وقتاش نخدموا عادي وقتاش نستعمل الكومبوزي الكومبوزي باش اكيد باش تبان لك الكومبوزي وقتاش نستعملوها كيما هكا كوس 1 sur x بين كومبوزي الكوسينوس نكومبوزيو على فونكسيون متفقين معناها توا هنا لا هنا ما هياش كومبوزي هنا مش بين كومبوزي هنا لا ما هياش كومبوزي هنا واضحه تو نزيدوا نشوفوا من بعد لي زيكزامبل ممكن بوتيتر ماذا بيا نكمل نخدموا لو ماكسيموم باش على الاقل تستفادوا هنا واضحه الكومبوزي معناها من غير ما نبقوا نحكوا فيها ولا هذا شفت هذاك سينوس ابليكي على هذا الكل واضحه الاف والجي الكومبوزي نتاعهم واضحين من غير ما نبقوا معناها نبوزيو الكيستيون بالنسبه للانكادرمون هنا شوف معايا هنا ايش معناها انكادرمون معناها نعملوها هي كيف هذايا نعملوا هكا سينوس هكا هو نفسه تيوريم دو جوندار هو تيوريم جوندار مو تيوريم انكادرمون هذاك هو تيوريم جوندار نفسه وهذايا اون ماجوري والا اون مينور سويفون لا سيتوياسيون باش تلقى بلس لانفيني والا موان لانفيني Donc, la limite lorsque x tend vers plus l'infini, 1 plus 2 sinus x sur 1 plus racine de x. L'intuition, l'intuition, هي اللي تخلينا نفكروا في الانكادرمون والا نفكروا في الماجوراسيون والا المينوراسيون. شوفوا معايا هنا باش نعطيكم استيوس. ليليمون بريبونديرون هنا شنو؟ هنا عندك كونستانت وسينوس اكس هكا ولا لا؟ انا هو ليليمون حكيت عليها يا جماعه اللي الحق توا والا ما سمعش بكري شنو جاوبت على بعض الرمارك ما فهمناش شونجمون دو فاريابل ايفيتيوه فهمتوا ولا لا ايفيتيوه داكور ما عادش ثم شكون سال ما هيش كومبوزي هذه دونك ما هيش كومبوزي شوف معايا هنا ليليمون بريبونديرون فوق شنو هذه كونستانت ومعها 2 sinus x هذايا سيت اون فونكسيون الفونكسيون هذايا محصوره من الموازان ا اللوطه عندك كونستانت وعندك راسين دو اكس شنو هو ليليمون بريبونديرون هنا هو الراسين دو اكس هو الدومينون الفوق اللوطه باردون الفوق نجمو دونك هنا واضح اللي شنو نعملوا هنا انكادرمون صحيح باش تجينا قداش الليميت وي عندنا 2 sinus x ماشي باش نعملوها 2 sinus x مش مشكل
encadré par quoi? Par moins 2 et 2. J'ajoute 1 plus 2 sinus x est encadré par moins 1 et 3. Je vais diviser le col par 1 plus racine de x. Bien. Bon, كيفاش نعرفوا مينوري والا ماجوري؟ باهي شوف هنا كيفاش نعرفوا ثم شكون يسال نكمل هذايا ونرجع لك ان شاء الله نجاوبوا هذايا دونك باش نعملوا هذايا 1 بلس 2 sinus x باهي لوبيراسيون وقت اللي نقسموا والا نضربوا ديما نرد بالي مسيني 1 بلس راسين دو x كيما قبيله كذا بوزيتيف ما عندنا حتى اشكاليه moins 1 sur 1 plus racine de x 3 sur 1 plus racine de x donc les deux ça va tendre vers quoi? Vers 0. صحيح égal à quoi donc le résultat De x tend vers 0. car la limite de moins 1 sur 1 plus racine de x égale à 0 et quand x tend vers plus l'infini et la limite en plus l'infini 3 sur 1 plus racine de x égale à 0. واضح donc B هذايا je crois c'est clair B عملنا 3 exemples donc 0 صحيت اللي جاوب 0 bon ثم شكون سأل كيفاش نعرفوا ماجوري والا مينوري donc suivant la situation donc كيف ما تشوفوا هنا باهي شوفوا معايا هنا بالنسبه لهنا انا x carré moins 2 sinus x واضحه ça va tendre vers plus l'infini donc لازم تعملها اكبر supérieur on va la minorer par une autre fonction اللي tend vers plus l'infini d'accord باهي d'accord bon ممكن peut-être لو كان نمشي par exemple l'opposé نتاعها moins racine de x مثلا plus sinus x نعمل inférieur à moins racine de x plus 1 d'accord ça va tendre vers moins l'infini donc ça va tendre vers moins l'infini واضح باهي ثم شكون اللي قال كيفاش جت 0 apparemment ثم شكون ما تحقق آخر donc هذا tend vers 0 هذا tend vers 0 une fonction هذيا qui est bornée par deux fonctions qui tendent vers la même limite هنا في الكام تاعنا 0 donc elle va tendre vers 0 باهي donc s'il n'y a pas de question on va passer le limbada voilà on va passer maintenant l'exercice limbada exercice 2 soit f une fonction continue sur 0 plus l'infini ouvert dans la courbe est la suivante. Vous voyez, j'ai moins l'infini حتى الماكسيموم نتاعها atteint في 3 qui est égal à 2 et elle va décroître vers 0. Calculer les limites suivantes. Bon, application تاع composé بطريقة معناها voilà بالكورب وكل شيء. ترى شكون يعطينا هنا est égal à quoi cette limite? Voilà. Il faut tout d'abord calculer la limite de quoi? La limite en plus l'infini de 3x plus 5 sur x moins 1 égale et la limite de f de x égale. Égale à quoi? La limite de en plus l'infini 3x plus 5 sur x moins 1. C'est forme indéterminée. Bon, forme indéterminée, mais on va allez باش نعملوا simplification بالx باش ناخذوا le plus haut degré. Voilà, donc la limite en plus l'infini rationnel أكبر degré à la أكبر degré. Je simplifie par x égale à 3. Ça va être 3, n'est-ce pas? من بعد نعمل limite x tend vers 3 égale à quoi? Comme 3. Elle est continue fait 3, donc égale à f de 3. N'est-ce pas? بما أنها continue. يقال لك أنا continue. معناها فهمتني؟ on va ici 3. نقرأ 3 f de 3. Oui? est égal à quoi? صحيح. صحيح. Voilà. Ben, est égal à 2. برشا جاوبوا 2 يعطيهم الصحة الكل. يعطيكم الصحة ربي يبارك لكم. Ben, donc هذايا التطبيق نتاع التيوريم كومبوزي فيه الفونكسيون فيه عندكم الكورب ريبريزونتاتيف والليميت نتاعنا نابليكيو على فونكسيون أخرى. باش ناخذوا توا الليميت الثاني.
شكون هنا ياخذ منا هذا وي قدامكم كل شيء ايكال وي دونك هنا باش نحط 2 نرجع نحط ونقول كار جو جوستيفي داكار. تفضلوا ترى شكون ياخذ الكلمه ولا ثم برشا نادي ولا تنجم نادي تفضل. C'est plus l'infini. Ben, oui, en moins l'infini est égal à plus l'infini. Plus l'infini, j'ai obligé plus l'infini. نضربه في الراسين plus l'infini. هرلي باهي شكون عنده ترى ما ياش plus l'infini زيرو شكون دين هذايا يعطيك الصحة يا دين ثانية يعطيك الصحة نمشوا نشوفها داكور ليميت في الموان لانفيني قداش ليميت نعملوا ليميت نتاع الداخلانية شوفوا معايا هنا لا ليميت نعملوا قلنا كومبوزي هكا ولا لا دونك F2 هنا سي F2 ابليكي F هنا F il manque F عندكم الحق يا جماعة اللي عملتوها اللي قلت بلوس لانفيني عندكم الحق mais il manque F. Donc, la limite de, voilà, donc la limite lorsqu'x tend vers moins l'infini de racine de 1 moins x égale à quoi? Égale à plus l'infini et la limite de f de x en plus l'infini, donc est égale à quoi? Égale à z0. يا ياسين نحك الطاش ياسين صحيت يا ياسين voilà est égal à quoi z0 voilà به تراه نمشوا الاخرانيه تراه علاش بلس لانفيني الاولى به شوف معايا دونك ليميت اللوطه تاع راسين عندي لا ليميت en moins l'infini, tu as 1 moins x égale à quoi? Égale à plus l'infini. Lorsque j'applique la racine carrée, je dis plus l'infini. Ou limite fait plus l'infini, tu as f de x, je me compose. Ça va tendre vers 0. Asymptote, la droite c'est une asymptote. Voilà. Horizontale au voisinage de plus l'infini, n'est-ce pas? Donc, bon, maintenant on va prendre limite en moins l'infini x f de 1 plus x sur x. Même chose étape par étape, oui. Plus l'infini. B. شوف ثالثة عايشة بلس لانفيني بروبوزي نتاعها نمشوا واحدة بشوي نعملوا ليميت شوفوا عايشة شكون آخر يجاوب ترى كيفاش اف دو 3 ايكال 2 باه يا ميموني ترى شوفوا معايا اف دو 3 كيفاش ترى هذا 3 ريتو هذايا 1 2 3 نعملوا اف دو 3 هي الكورب ما هذا البوان موجود في الكورب سيتا ديجا سيتا ماكسيموم جينا 2 داكور ليماج نتاعها 2 باهي رحمه 1 قالت ليميت ثم اختلاف واحمد اجير يقول 0 ثم اختلاف كبير تو ثلاثه ليميتات لقينا يا جماعه هاي ترى شنو نعملوا هنا نعملوا نمشي واحده ترى شوفوا شكون اللي عملها صحيح ما نجموش يكونوا ثلاثه صحاح الاخرى جي موان 1 لقينا ليميت رابعه مي كثره الليميتات نعملوا لا ليميت 1 بلس اكس نمشي واحده يا عزيز نحي كل واحده يا عزيز يعطيك الصحه يا عزيز lorsque x tend vers moins l'infini égal à quoi نعملوا اكبر دغري على اكبر دغري égal la limite en moins l'infini x sur x égal à 1 واضح نمشي واحده هكا ولا لا ده la limite en 1 lorsque x tend vers 1 de f de x ماني باش نابليك عليها ولا لا quand x tend vers 1 égale à quoi ترى جماعه ترى quand x tend vers 1 هذايا اهو est égal à quoi
égale z 0 هكا ولا لا؟ égale قداش؟ z 0 ب. لكن هنا f de x avec 0 c'est quoi? Avec عندنا 1 plus x sur x أكبر من 1 معناها 0 plus 1 plus x. Donc هنا vous avez f de x 1 أكبر من 1 معناها 0 plus. Bon 0 plus نضربوه في الموال l'infini. C'est une quoi? C'est une forme indéterminée. On va essayer d'enlever l'indétermination. كيفاش باش نعملوها هنا ترى؟ Oui, comment on va faire ça? De préférence quoi? نعملو limite نتاع شنو؟ limite في 0. Donc هنا on va prendre u de x si vous voulez égale 1 sur x. On va essayer de faire la limite. Lorsqu'x tend vers 0, de quoi? De 1 sur x, f de 1 plus 1 sur x sur 1 sur x. Égale à quoi? La limite, lorsqu'x tend vers 0, de f de x plus 1 sur x. Le tout sur quoi? Le tout sur z0. Ah, égale à quoi? Sur x, pardon, je m'excuse. Sur x. Ah, égale à quoi? F de x plus 1 sur x lorsqu'x tend vers 0. Donc, égale f 0, 1 sur 0. 1 sur 0 plus قديش؟ 1 sur 0 قديش؟ Plus l'infini. Limite fait plus l'infini قديش؟ Égale à z 0. 0 sur, vous avez ici f2, limite plus l'infini. 0 sur 0 égale à quoi? Oui? Avez celle-là? Limite fait 0 plus un f, si vous voulez, f de 1. Vous avez, voilà, دينا باش تخرج لنا une forme indéterminée. حسب رايكم شنو نعملوا هنا؟ في الكا هذا جربنا بالأولى بالكومبوزي، جربنا بلونكادرمون، جربنا بكل شيء. شنو نعملوا هنا ترى؟ وي ما يسالش تعاود لنا ما فهمتش. باهي فورم انديترميني. صحيت تري بيان. هاي يلا باهي هاي الفونكسيون x f de 1 plus x sur x lorsque x tend vers moins l'infini. ثم برشا اختلاف هنا. دونك شنو نعملوا هنا؟ limite de 1 plus x sur x lorsque x tend vers moins l'infini قلنا 1 باش نعملوا بالكومبوزي. limite de f de x en 0 قلنا c'est lorsque 1 c'est 0 avec هنا 0 plus. donc اذا كان باش نحبوا نعرفوا في اللي عندنا هذايا 1 plus x sur x اكبر من 1. اكبر من 1 كيف ما تشوفوا هنا بعد ال 1 plus 0 plus ça va tendre vers 0 plus. donc السين نتاع ça va معناها هنا يعطينا x en facteur. اش معناها x en facteur؟ اش معناها؟ وي شكون قال x en facteur هنا؟ ياسين. bon oui ثم شي يقول f de 1 égale à moins 1. Ici, f de 1 égale à moins 1. Oui, c'est bien. قديش هنا f de 1 égale à moins 1. Bien. Donc, limite de 1 égale à quoi? صحيت. Égale à قديش? Moins 1. Ben, donc, ça va donner quoi ici? La limite, lorsque x tend vers moins l'infini, de x fois f de 1 plus x sur x. Égale à quoi? Égale à, et veillez, ça va tendre vers moins l'infini, et celle-là, ça va tendre vers moins 1. Moins 1 par moins l'infini, ça va tendre plus l'infini. Voilà. Donc, voilà. ياسر oui ياسر تفضل. حتى أنا قريتها بعد قلت لا تطلع كان 0. non. bon شكون قال بلوس l'infini ترى؟ نرجع ترى بلوس l'infini ثم أشواق يعطيك الصحة يا أشواق. bien
Maintenant, on va passer à l'exercice numéro 3. Bon. كيف donc نفس الليميت ونفس الخدمه باش نعتمدوا لابوي نتاعنا مسيو قبيل علاش قسمت على 1 sur x. بون راهو كيف تلقى باغ اكزومبل مرات اون بلس لانفيني تلقى فورم انديتيرميني والا ما تعطيكش تنجم تعمل 1 sur x وتحول للزيرو فهمتني. اما ردوا بالنا في الزيرو بلس والا في الزيرو موان متفقين. دونك كان في بلس لانفيني باش تكون في زيرو بلس كان في موان لانفيني باش تكون في زيرو موان كي تقلب كي تعمل فهمتني تبدل الاكس بالان سور اكس. بون ماهيش شونجمون دو فاريابل مي تيوريم سي ان تيوريم. باهي لا كورب سي كونتر هذايا منصوح بها لجماعه التكنيك اذا كان ثم شكون يتبع معنا بالنسبه للسيونس والمات لا داكور انهم باش يعمل بالنسبه لجماعه التكنيك باش نذكرهم إذا كان أكيد ثم شكون يتبع فينا هنا لا ليميت de f de 1 f de x lorsqu'x tend vers plus l'infini et la limite lorsqu'x tend vers 0 plus de f de 1 sur x et vice versa et la limite lorsqu'x tend vers 0 plus de f de x et la limite en plus l'infini de f de 1 sur x. وفي موان l'infini و 0 موان كيف d'accord. أي فما في التكنيك فما شكون هنا عايشة oui أي فما في التكنيك. La courbe séquente est la représentation graphique d'une fonction f définie et continue sur R. C'est de f admet en plus l'infini une asymptote d'équation y égale 0 et à la droite est l'axe des abscisses. C'est de f admet en plus l'infini une branche infinie de direction de la droite d'équation y égale à x. Bon, كل واحدة عندها signification نتاعها شنو تعطينا مسيو ما فهمتش الأخرى. باهي كيف ما حكينا يا جاسر باهي جاسر نرجع لك ميساج ما ثم حتى إشكالية نرجع لك أنا نعاود نفسرها ما ثم حتى إشكالية je suis à votre disposition si vous voulez. Bon أنا x f de 1 plus x sur x. Donc je vais نطبق الكومبوزي نخليها الاكس الساعه نحاول نشوف هذوما الداخلانيه 1 plus x sur x la limite égale à 1 la limite lorsqu'x tend vers 1 نمشي غادي ونعمل لا بروجيكسيون دونك هنا فوالا مرات لازمنا فوالا هذا دونك ماهيش زيرو بالضبط مي تجي موان 1 دونك هنا هذا voilà, projet à l'axe BG moins 1. Donc, ça va donner moins 1. Voilà, moins 1. Et donc, limite, la limite de f de 1 plus x sur x lorsqu'x tend vers moins l'infini est égal à moins 1. كي نضرب هذا الكل شنو تحسن على moins 1 نضربه في من غير ما نبقى نعاود فيها نضربها في موان لانفيني ça va tendre règle du signe قاعدة السيني voilà واضح مسيو يعطيك الصحة ربي يبارك لك يا جاسر. باهي on va passer maintenant للكورب عندكم الكورب عندكم كل دوني كل ستر عنده سينيفيكاسيون نتاعو شنو يعطينا. باهي مثلا الليميت هذايا سي جو في باش نقسم يعني الوحدة نتاعي شوش باش نعمل هذه ريبريزونطاسيون جرافيك دو بي هذه ديفيني كونتينيو بي حاجة هامة هذه كونتينيو سور ار بي سي دو اف فوالا هذايا ادمي ان بلس انفيني اسيمبتوت ديكواسيون y égale à 0 بي دونك هنا y اسيمبتوت ديكواسيون y égale à 0 واضح. والاخرى لا دروات ديكواسيون y égale à x شبيه هذايا هي branche infinie donc هنا je vais branche infinie de direction la droite voilà هذه branche infinie. باهي تعالوا نشوفوا كل واحدة شنو تعنينا. هنا مسيو الأولى بلس l'infini والثانية زيرو بدو يخدموا على رواحهم يا جماعة. ليميت في بلس l'infini قداش الأولى في بلس l'infini يا جماعة قداش شوف معي ترى تبعوني مليح.
lorsque x tend vers a كيفاش نقروا الكورب عندك l'axe des x هذا lorsque x tend vers plus l'infini شو f de x شبيه وين ماشيه وين ماشيه vers plus l'infini صحيت vers plus l'infini d'accord الباك ديما l'exercice تاع الاناليز راهو فيه 3-4 سؤالات الاولى على الليكتور جرافيك وعلى الكالكول دو ليميت تقريبا 1.5 بوان و 1.75 على الكالكول دو ليميت والانتربريتاسيون جرافيك. باهي الثانيه ليميت اون موان لانفيني تجي قداش نشوفوا ترى وقت لي اكس ديجا هو قال لنا راهو حاجه نحكي بون على محاله هو هنا لا ليميت سي دو اف ادمي اون برانش انفيني دو ديريكسيون معناها برانش انفيني معناها ماشيه انا حسب الكورب ماشيه بلس انفيني. بالنسبه للاخرى admis C de f admis en moins l'infini une asymptote d'équation y égale à 0 donc وين ماشي وقت x ben limite en plus l'infini de f de x moins x en plus l'infini f de x moins x قداش قلنا شوف معايا f de x moins x d'accord oui اش معناها admis une branche ماهيش asymptote oblique يا جماعه d'accord اها هذايا سي دو اف ادمي كي فيه زيرو شكون تجي شوف معايا هذايا lorsque x tend vers moins l'infini شوف انا moins l'infini f de x وين ماشي هكا ماشي للزيرو هاي سي دو اف au moins l'infini admet une asymptote d'équation y égale 0 هذيك signification تاعها كونه هذايا ريتا كون الليميت دو اف دي اكس lorsque x tend vers moins l'infini égale à 0 واضحه باهي باش نرجع لكم هنايا باش نرجع لكم شويه لي برانش انفيني باهي باش نعطيكم بتي رابيل عليهم عندكم ليتاب الاولى شنو في الليتود في الريشيرش بون ثم في الريشيرش برشا ثم شكون مش مطالب التكنيك ما همش مطالبين بالريشيرش هوني اف دي اكس ثلاثة ما فهمتيش ثلاثة ترجع ميساج نصبروا شوية على النوسيون هذايا شنو عندي أنا ثم حاجة أول ما نعمل ليميت دو اف دو اكس باش نلقاها لانفيني وين نمشي نعمل ليميت دو اف دو اكس سور اكس باهي عندك الكا الاول ديما في لانفيني الكا الاول انك تلقى زيرو admis une branche parabolique de direction OI وإلا تلقى l'infini admis une branche parabolique de direction OJ وإلا تلقى A différente 0 اش تعمل بعد تعمل la limite de f de x moins A fois x عندك دو كا يا إما تلقى B وقتها راهي y égale à ax plus B une asymptote oblique صحيت يا فرحتي يعطيك الصحة باش تجي موال لانفيني خاطر البرانش تحت الكورب يعطيك الصحة ممتاز جدا إجابتك مقنعة باهي نجو هنا قلنا y égale à x plus b داكور هذايا asymptote oblique باهي ثم الكا باش تجي لانفيني في الكا برانش في الكا لانفيني admis la droite delta d'équation y égale à x هي branche infinie هنا admis branche infinie في الكام تاعنا ريتوه branche infinie direction هنا l'infini باش يجي l'infini باهي شنو باش يجي l'infini ولا لا يا بلس يا موان واضح بما ان الكورب تحت la droite d'équation y égale à x plus l'infini ولا moins l'infini احنا عارفينها plus l'infini زميلكم هنا أنس تي الصحة جاوب إجابة مقنعة قال راهي موا لانفيني خاطرها هو عرفها باش تجي لانفيني لأن برانش انفيني ادمي دو ديريكسيون لا دروا ديكواسيون y على x بما أن تحت البوزيسيون هي اللي تحكم لأن السيني يولي السيني متاع هذا يولي
donc négatif. Puisque f de x معناها تحت ال x, donc égal à moins l'infini. Maintenant, limite de f de x sur x, وين en plus l'infini. ترى لين بعد. لا الأحمر ثم شكون عمل الأحمر مش تبع الكورب. باهي est égal à quoi؟ est égal à quoi؟ f de x sur x قداش؟ جي 1. صحيت. Direction asymptotique, ممتاز. égal à 1 لأن هذايا هي الكوفيسيون y égale fois x. عندنا 1 هنا. donc هذيك هي f de x. donc voilà. يعطيكم الصحة. donc باش نمشي اللي من بعدها. déterminer chacune des limites suivantes. Limite de en plus l'infini f de x plus 1 sur x. باش نبدا بالأولى. لا troisième. باش نعاودوا لا troisième. شكون طلب نعاود لا troisième اللي هي دونك هنا مازالش نحاول. فوالا باهي حسيب. باش نشوفوا هنا قلنا limite f de x moins x. alors c de f admet une branche parabolique de direction, branche infinie عفوا de direction la droite d'équation y égale à x. donc la limite de f de x moins x هذايا باش تكون l'infini. شنو اللي يحدد الانفيني هنا؟ السيني هو البوزيشن تاع الكورب تحت والا فوق. باش تجي من تحتها والا من فوقها. كان من فوقها بلس لانفيني, كان من تحتها موان لانفيني, ce qui donne moins l'infini. D'accord? Voilà, 5 nouveaux messages. Voilà. Merci alors. C'est comme ça. Merci. عايشك. بالنسبة للرابعة كيف ما قلنا ليميت دو اف دو اكس سور اكس هي باش تكون ما قلنا هنا راهو باش يكون هذايا الإيجالة ا. الأ متاعنا هو إيجريك إيجالة ا فوا إكس. الأ هو 1. ها هو لو كويفيسيون تاع إكس. داكور متفقين؟ علاش لانفيني مش زيرو؟ هذايا لا ما تنجمش تكون زيرو. داكور واضح. لو كانت تكون زيرو شوف معي باهي سؤال في أشواق ها باش نجاوبك علاش ما تجيش لانفي زيرو. لو كان جت زيرو تولي اسيمبتوت اوبليك ديكواسيون, تولي تمشي تقرب لها. فهمت؟ تمشي هكا وتقرب هكا مثلا تقرب لها. باهي هذيك اسيمبتوت اوبليك. هذيا راه ماهيش اسيمبتوت اوبليك, هذيا برانش انفيني. داكور باهي voilà. Allez, on va passer maintenant, déterminer chacune des limites suivantes. La limite de f de x plus 1 sur x lorsqu'x tend vers plus l'infini. On va commencer par appliquer 1. B. Mohamed. Mohamed, Beshji 0. Yassine 0. Hazm 0. Mohamed 1. Ah, non, donc on va appliquer le composé. Rahma 0. Voilà. زوز 0 زوز 1. هاي باهي خلينا نشوفوا هنا مع بعضنا باش نحسموها كان بالخدمة. لا ليميت x plus 1 sur x lorsqu'x tend vers plus l'infini égale à قداش قلنا؟ لا ليميت lorsqu'x tend vers plus l'infini x sur x égale 1. من بعدها باش نعمل لا ليميت de f de x lorsqu'x tend vers 1 باعتبارها أنها continue. donc باش تجي f de 1 f de 1 باش تجي 0 اللي قال 0 صحيح تي صح. الآخرين نحاولوا ولا نحاولوا نشوفوا وين غلطنا في الريزونمون تاعنا. داكور باهي دونك هناش باش تعطينا دونك la limite x tend vers plus l'infini f de x plus 1 sur x égale 0. On va passer, ben, avec 0, voilà, on va passer le moins l'infini. Voilà, fait moins l'infini, Hazem, صحيت يا حازم, plus l'infini, دينا, plus l'infini, oui, والثانية plus l'infini. يعطيكم الصحة الكل. ميرسي. مريم زايدة, أنوار, voilà, رحمة, أيوب, صحيتو. donc باش تجي donc هنا
شنو عندنا la limite on a la limite on a la limite de x carré lorsqu'x tend vers plus l'infini يا اي نحاها يا اي voilà صحيت égale à plus l'infini et la limite f de x en plus l'infini بجينا plus l'infini. Donc la limite de f de x carré lorsqu'x tend vers moins l'infini là, je m'excuse. Oui, moins l'infini. On a نكتبها correctement. Voilà, est égal à quoi? Le moins l'infini égal à plus l'infini. Mais باش نمشوا توا sinus f de x sur la racine carrée de f de x في 1 plus. qui تبدا branche infinie de direction OG كيفاش نعرفوا plus l'infini ou moins l'infini. branche parabolique de direction OG. هذايا plus l'infini. انت والزون. انت والزون. زون 1 زون 2 زون 3 كادرون. شو ثم سؤالات ما باهي سؤالات تفيد نعطيك صحة في السؤال هذايا فهمتني ولا إذا الكورب تحت شوف معي ما شوف عندك 3 4 كا شوف هذا هكا باش نعاودها بعد انتوما باش نعرف ليميت كي تبدا برونش اف دو اكس sur x lorsque x tend vers l'infini égale à قداش égale à branche parabolique de direction OG. شوف عندكم دو كا هكا كي تبدا هكا زون 1 ب قداش زون 1 زون 2 اللي هو كادرون 1 كادرون 3 وكادرون 4 كي تبدا البرانش في الكادرون 1 داكور في الكادرون 1 والكادرون ريغل دي سين الكادرون 1 والكادرون 3 باش تجيك فوالا باش تجيك الميد اف دي اكس sur اكس باش تجي بلس لانفيني وكذلك في الكادرون هذا والكادرون هذا تجي موان لانفيني لانها ريغل دو سيني هذا لاكس دي زيكس وهذا لاكس دي زيغريك دونك هذايا بلس دونك هذايا بلس وهنا موان بلس وهنا موان وهنا موان بلس فهمتي ولا داكور اف دي اكس sur اكس سي سويفون فوالا هذا بالنسبه للسؤال يحب يعرف برانش بارابوليك دو ديريكسيون او جي وين تجينا فمن الليميت نتاعها كي حسب الكورب هو يقصد في الكورب كي تعطينا الكورب فوالا كيفاش نعرفها يعني الكورب اذا كان الكورب في الكادرون او الكادرون 3 باش تعطيك ليميت دو اف دو اكس sur اكس باش تجيك بلس لانفيني واذا كان في الكادرون 2 والكادرون 4 باش تعطيك ايغال ا موان لانفيني لان ليميت دو اف دو اكس sur اكس ايغال لانفيني هكا ولا لا الراجل دو سين هي اللي تحكم فينا باهي باش نمشوا توا اللي من بعدها فوالا ليميت دو سينوس اف دو اكس sur racine de f de x lorsque x tend vers 1 plus شكون يعطينا هنا الاجابه الاخرى جي بلس لانفيني ماي يسرى بلس لانفيني باهي حبذا لو كان تفسرونا علاش بلس لانفيني مع بعضنا خاطرها فيها خدمة طيارة هذا سيتان اكزامبل طيارة ياسر تشوفوا كيفاش اكزامبل قوي برشا شوفوا مع بعض نمشوا بالوحدة باهي لحظة دونك باش نعملوا الليميت هنا lorsque x tend vers 1 plus سينوس هنا باش نابليكي اف دو اكس انا ما نخليهاش اف دو اكس راسين اللوطه بلس لانفيني باهي شوش نعمل هنا باش نضرب هنا خليني نحط هنا سي فو فولي نضرب الفوق اللوطه بار راسين دو اف دو اكس الواه باش يجي هنا راسين دو اف دو ليميت في الان بلس ايكال ا زيرو لايك زعما شكون قاعد يخدم بالكدا يعطيكم الصحه قاعدين تعملوا في محاولات باهيه دونك هنا باش اف دو اكس الواه هذايا باش نعمل باش نذكرك الفورم باش نرجعك الفورم نتاعي هي هاي الفورم هذايا اكسينوس اكس sur اكس مش بكري حكينا قلنا راهو الليميت نتاع ليميت de sinus x
sur x lorsqu'x tend vers 0 égale à 1. B. شنو عندي هنا f de x tend vers quoi lorsqu'x tend vers 1 plus في ال 1 plus bon 0 plus ما تقلقنيش انا دونك هنا لان في ال 1 plus هي باش تجي بعد ال 1 plus شوفها معايا وقت اللي x tend vers 1 plus f de x فوق العكس مش تحته دونك vers 0 plus مالكش نستحق هذه حكايه 0 plus ولا كذا فهمتني باهي est égal à quoi la limite bon عندنا هنا كنا je vais appliquer la limite de f de x lorsqu'x tend vers 1 si vous voulez 1 plus égale à 0 bon مع تحديد avec f de x أكبر من 0 بالكش نستحق 0 plus به عندي هذه tend vers 0 sinus x donc هذا tend vers quoi الكل donc la limite de sinus f de x باش نطبق عليه الكومبوزي على f de x lorsqu'x tend vers 1 plus égale à قداش égale à 1 خارق للعادة نضربها في راسين de f de x اللي هو قداش زي 0 فوالا شكون كتب 0 قدس يعطيك صح يا قدس فوالا ثم شكون قبل جاوب 0 شفت 0 مسيو بعد نعمل كومبوزي اسينوس باهي فرحاتي باهي صافا نعمل كومبوزي في سينوس اكس سور اكس صحيت يا فرحاتي باهي دونك هنا باش تجي قداش باش تجينا يا جماعه est égal à 0 voilà limite sur 1 plus bien maintenant on va passer à autre question si vous voulez on est avec l'exercice numéro 4 peut-être excuse bon. Soit j'ai la fonction définie par g de x égale à 1 sur f de x, l'inverse, donc la fonction inverse. B. Monsieur Alèche ضربنا الرacine de f de x. Bon. B. السؤال علاش ضربنا الرacine de f de x تعرفش علاش؟ بقول لك شوف معي. Pour la simple raison أنا شنو اللي عندي sinus f de x sur racine de f de x. كذا اللي عندك سينوس حاجة إطوال يزنك الظاهر هنا إطوال مثلا إطوال هذيك طون فير 0 يلزمك الذات الظاهر إطوال واضح منين هي ما أنا عندي راسين دو اف دي اكس نضرب اللوطة في راسين دو اف دي اكس باش نظهر الاف دي اكس ونضرب الفوق باش نحافظ على نفس القيمة في راسين دو اف دي اكس واضح إن شاء الله راو سيس خليني تم عطات المساج لا مش وصلوا مع بعضنا به محمد راسل به monsieur نعملو x appartient à d de f هذا بالنسبة لليميت مش بالضرورة تكون ديفيني أنا فهمتني مش في الكونتينيتي حكاية أخرى فهمتني اللي قال يلزم نعملوا الدومين ولا حاجة دي دو جي باهي ثم شكون اللي قال ماذا بيا اللي برشا ميساجات خاطر جو كروا كي 16 ميساج ار بريفي دي دو جي مازلنا في القبل الفو كو اف ديفيرون باهي ثم شكون قاعد يجاوب يعطيكم الصحة على كل محاولاتكم ان شاء الله اللي مش واضحة بالنسبة لي هو هذايا جو كروا نتصور توا كلير هذايا باهي خلينا نمشي توا جماعة بدو يجاوبوا يعطيهم الصحة ربي يبارك لهم soit j'ai la fonction définie par g de x1 sur f de x détermine l'ensemble de définitions de g نكتب أنا نكتب الديفينيسيون على روحي ومن بعد تطلع بطبيعتها شنو هو الدومين هو كيفاش نكتبوا الدومين d de g l'ensemble des x appartenant à R tel que la condition f de x différent de 0 n'est-ce pas بطبيعة الحال عندي f de x défini sur R et f de B soit f de x égale à 0 يلا نمشي نشوف وين صار نول فوالا وين f de x égale à 0 عندي هنا هاي وعندي هنا donc je vais éliminer 0 et 1 voilà donc d de f donc n soit équivalent à x égale 0 ou x égale à 1 donc je vais l'éliminer donc d de g égale à r privé
2 0 et 1 كيما برشا كتبوا يعطيكم الصحة. هذا petit a. نمشي petit b تو. Montrer que C2G admet au moins 3 asymptotes. R privé يعطيك الصحة يا دينا. Voilà, جاوب دينا جاوب différent de 0. رحمة différent de 0 différent 1 يا رحمة. B. Montrer que C2G admet au moins 3 asymptotes. معناها la courbe de G. شنو هما الأنواع تاع الأسيمبتوت؟ فما زوز فيرتيكال بركة. ده واحدة هوريزونتال. يا ياسين ترى. فوالا فيرتيكال وهوريزونتال. با أنا باش نعمل هما هذايا لولا 1 سور. باهي عندي الفيرتيكال وين؟ x égale 0 هكا ولا لا؟ صحيت. با هو ما طلبش مني هنا باش نعمل مونتري. هو انا ديمونستراسيون جو دوا ديمونتري داكور. لو كان قال دوني لي اسيمبتوت ولا مونتري كو يلزمني نعمل ليميت في الوين في الزيرو. نعمل ليميت دو جي دو اكس. اون لا ليميت دو جي دو اكس لورسك اكس تون فير نبدا بالزيرو بلس يكفي. زيرو بلس تكفي هكا ولا لا؟ ايكال ا كوا لا ليميت en 0 plus 1 sur f de x. شكون يعطيني 1 sur f de x في 0 plus ترى؟ في 0 plus قداش؟ وي باش تجينا 0 موان. اني تحت اللاكس ريتوها باش تجي 0 موان داكور. 1 sur 0 moins ça va donner 1 sur 0 moins ça donne moins l'infini. هي بيدها à gauche هكا ولا لا؟ donc si vous voulez donc هذايا on n'est pas défini في 0 ولا donc هنا delta si vous voulez droite D d'équation x égale à 0 est une asymptote verticale de C2G. Je vais نعمل abréviation. بالنسبة للlimite de G de x في ال 1 moins مثلا ولا 1 plus la limite مادام ماهيش définie في ال 1 plus 1 sur L n'est pas défini هكا ولا لا؟ قداش؟ في ال 1 plus باش تجينا نشوفوا في ال 1 plus باش تجينا 0 plus n'est-ce pas؟ donc 1 sur 0 plus باش تجينا plus l'infini. donc d' d'équation x égale 1 est une asymptote verticale à C2G. donc أنا بعد شوية هنا بعد إذنكم فوالا. باش نكمل هنا لاسيمبتوت الاخرى اوريزونتال. ثم شكون قال اوريزونتال؟ صحيح. شوفوا هنا ليميت في بلوس لانفيني. محمد تنحي كل واحد اجابه حبيت تجاوب. هاي محمد وي. دونك هذا ليميت في بلوس لانفيني قال بلوس لانفيني. وقت اللي نعمل 1 سور بلوس لانفيني دونك باش تجينا 0. دونك اسيمبتوت اوريزونتال. بيان. باهي. دونك هنا لا ليميت de en plus l'infini de g de x. bon احنا على القليله او موان داكور. كيف تلقى نلقوا ثلاثه سي لا ليميت من غير ما نمشوا نبحثوا في بلاصه اخرى. en plus l'infini de 1 sur f de x égale 1 sur l'infini 1 sur plus l'infini égale à 0. donc delta d'équation je crois que delta عملناها عندنا في l'énoncé ولا لا؟ symbole ما سميناهاش دلتا. دونك باش نجم عندي الحق نسمي دلتا d'équation y égale à 0 est une asymptote horizontale à C2G au voisinage de plus l'infini. Voilà. Maintenant, déterminer par l'image par G de l'intervalle moins 1, 0. C'est une question importante. Voilà. Image femme zose verticale. C'est bien, c'est bien, c'est bien. Voilà. Voilà. Asma, ما فهمتش. Asma, donc film. Pourquoi 0 plus؟ فرح عياد. شوف معي أخذ شوف شو معناها 0 plus و 0 moins. شوف معي. نحاول باش نتفاعل لو ماكسيموم مع الأسئلة
بون خاطر ثم برشا جو كروا 18 ميساج فهمتني مازلت ما قريتهمش مي نحاول نتفاعل معكم. شوف ليميت في الزيرو بلس شوف معناه باش نكبر انا وقت لي اكس تنفير زيرو بلس باش نقرب للزيرو بلس شوف معايا رايت وماشي الكورب وين تحت اللاكس ولا لا باش ناخذ كولور اخرى باش تبان لكم تحت لاكس شفتها وين ماشيه الاف ماشيه للزيرو موا لا مش كيما نحبوا يا دين لا مش كيما نحبوا شوف معايا شوف ها باش نوري لك لا باش نعطيك حاجه كا شوف هنا هذاي اخس باش نعطيك تروا هذا كا شفتها باش نعطيك كا اخ شوف هنا وقت لي اكس تنفير زيرو بلس جاي هكا على اليمين في الزيرو بلس على اليمين راه زيرو بلس بعد الزيرو بشوي اف دي اكس الكورب ما هذايا تنفير كوا فير زيرو بلس هاوين وكي اكس تنفير زيرو موا هاني الكورب تحت اللاكس معناها تنفير زيرو موا توا لوسك اكس تنفير زيرو موا هاني الكورب الفوق ريتها قريبه للزيرو ريتها دونك تنفير زيرو بلس هاني في الزيرو موا تنفير زيرو بلس وفي الزيرو بلس تنفير زيرو بلس متفقين. تو في الان موا وقت لي اكس تنفير ان موا شوف معي وقت لي اكس تنفير ان موا هاي ريتها ذيك الكورب وين تحت شو اسمه تحت اللاكس معناها في تنفير زيرو موا وبعد في الان بلس الكورب فوق اللاكس معناها تنفير زيرو بلس هاي بارتي ذي داكور واضح. هسه نشوف المونوتوني مسيو باش نعمل لي زيماج باهي مسيو سيري هذه نجمو موجودين يا جاسر بي دي اف موجودين ان شاء الله واضح مسيو صحيت يا دين يعطيك الصح هذا هو باهي نعملوا توا ثم شكون حكاها على ستريكت مونوتوني. اول حاجه قبل ستريكت مونوتوني ما تنجم تعمل ايماج دان انترفال بطبيعه الحال هنا سي فو فولي تنجم تلقى باغ اكزومبل دي انواع فونكسيون كونتينيو والا فونكسيون ديسكونتينيو. بالنسبه ني با كونتينيو في نقطه ولا ايماج دو ريونيون دانترفال هذيك نردوا بالنا باش ناخذوا توا على موازان هنا وقت اللي تبدا ليماج احنا قرينا باراغراف ليماج d'un intervalle par une fonction continue. شفنا هنا ومن بعد خدمنا بالليماج قلنا ليماج d'un intervalle fermé par une fonction continue est un intervalle fermé d'accord fermé borné. نجو توا بالنسبه لهذوما التيوريم مسيو بربي تنجم تخلينا بي دي اف سور بي جي ما جيسبير بيان البي دي اف يبقى لكم ان شاء الله باذن الله يبقى لكم بي دي اف. فرح مازلت معكم شوي تو نزيدوا شوي وقت ما ثم حتى اشكاليه. جو كروا كو السيري هذيا فيها حوايج باهيه تري امبورطونت خاصه الكاتر باش نشوفوا هنا تي في اي هو من اهم لي تيوريم اللي نخدموا هو تيوريم دو بولزانو اللي هو الكورولير نتاعو فهمتي ولا باش نجو ليماج par G de l'intervalle moins 1, 0. شوف شكون قال sur moins 1, 0, f est décroissante. 1 sur f est décroissante. نمشي هنا ونشوف moins 1, 0, f est croissante, 1 sur f décroissante. يعطيك الصح. دونك نجم نعمل f continue خارق للعادة. ثم شكون معناها f عندنا f G pardon est continue et strictement décroissante sur l'intervalle moins 1, 0. Alors, G de l'intervalle moins 1, 0, madame décroissante, يتقلبوا لي بورن صحيح فادي صح يتقلبوا صح هنا يكون اوفير والا معناه الليميتي والا اوفير فهمتي المهم البورن وهنا فرمي نجي لنا نحط جي موان 1
وهنا نعمل la limite de G en 0 moins. متفقين؟ égal à quoi؟ خاطرها décroissante. هاي علاش؟ ريتوها علاش؟ خاطرها décroissante. هاي الانفيرس لي بورن نقولوا احنا. فهمتوا؟ داكور؟ باهي شنو باش تعطينا هنا؟ عبارة نشوفوا ليميت دو جي في الزيرو موا قداش ترى في الزيرو موا ليميت نتاع جي. بون خدمنا هنا في الزيرو موا شنو اللي عندنا 1 sur f de x. شوفوا معايا هنا ديجا عملناها جو كروا هنا في الزيرو موا خدمناها اللي قبلها في الزيرو بلس عملناها ما عملناش في الزيرو موا باهي خاطر في الزيرو بلس تكفي. في الزيرو موا f de x tend vers quoi vers 0 avec f de x négatif. D'accord? Avec f de x. Bon, avec f de x négatif. معناها في 0 moins 1 sur 0 moins égale à moins l'infini qui m'a moins l'infini. Et g de moins 1 égale à quoi? g de moins 1 هو 1 sur f de moins 1. هكا ولا f de moins 1. شوفوا معايا بعضنا هنا f de moins 1 ثم شكون سأل البكري على هلا كيفاش نعرف ليماج هي هذيك الكورب ما هذا البوان من الكورب اي جو بروجيت سور لاكس دي زوردوني باش نلقى موان 1 نقراوها نلقاوها موان 1 باهي دونك ايغال موان لانفيني موان 1 نيس با فوالا هذايا فيرمي كيما كتب فوالا خاطر جي دو اكس فرح يعطيك الصحة يا فرح يعطيك الصحة. باهي ثم شكون قال علاش ستريكتومون ديكروسونت جيد جدا. باهي شوف معايا اف ايجال ا كوا اف جي عفوا ايجال ا كوا 1 سور اف لانفيرس دو اف. شوف معايا هنا الور اف elle est comment sur moins 1 0 elle est strictement croissante. l'inverse نتاعها est strictement décroissante. d'accord voilà فرح خاطر جي دو x égale à 1 sur f de x. يعطيك صح. bien donc je crois ici qu'on a معناها كملنا مع l'exercice هذايا باش نمشوا. est-ce qu'il y a des questions si vous voulez إذا كان ثم سؤال تفضلوا. voilà باهي باش نمشوا l'exercice numéro 4. باهي l'exercice numéro 4 باش نعمل بتي رابيل على لي تي في اي وعلى تي في اي وعلى تيوريم دو بولزانو والا الكورولير بتاعه هذو مهمين باش نذكرها. بون تي في اي هو تيوريم دي فالور انترميديير وعندنا الكورولير اللي هو الكورولير نتاعو. الكورولير هو اكثر تطبيقا من معناها تي في اي. بالنسبه لهذايا ça consiste les équations f de x égale à k avec k est un réel. عندنا deux conditions à الكونديشن. اول حاجه يلزم فونكسيون كونتينيو على الانترفال صحيح f continue sur l'intervalle. انا باش je vais prouver اي شنو اخ. ثاني حاجه k compris entre f de a et f de b. donc tvi شنو يعطينا entre f de a et b صحيح. voilà والا ك appartenant à f de l'intervalle. bien هذاك وقت لذلك انترفال illimité غير محدود مثلا. باهي هذيك f de a يا اريج f de a fois f de b للكورولير. عاودوا نشوفوا هذه كي تبدا او موان صحيح هذه كي تبدا او موان. خلينا نمشوا بشوي بشوي ترى فرحاتي ترى خلينا نكملوا هذا من بعد. شو يقول هنا l'équation donc هنا TVI شنو يقول l'équation f de x admet f de x l'équation alors f de x égale à k alors admet au moins une admet au moins une solution alpha appartenant à l'intervalle AB fermé. باهي نجو توا للآخر اللي هو
Voilà. Ben, donc, si vous voulez, هنا باش نعملوا الكورولير اللي هو يسمى تيوريم دو بولزانو. انتم ما نقروهاش ما نقولوهاش مي خاطر يعملها باش ما نهضموش حق العلماء. مسيو كيفاش يبدا انترفال فيه انفيني كيفاش نعملوا بالليماج مونوتوني مازالت نشوف كيفاش نعملوا كيف يبدا مثلا ا بلس. شوف معي كيف يبدا ا بلس لانفيني تعمل اف دو ا بلس لانفيني ليماج وتلقى كا موجوده في الانترفال هذا مثلا جي موجوده في جي دونك على دمي او موان معناها انتيسيدون نشوفوها باش فهمت لحظات بركه هاكم معنا ان شاء الله باذن الله نجاوبكم على السؤالات الكل. باش ناخذ الكورولير. هو الكورولير هذايا يهتم بالاف دو اكس ايجال 0. يا جماعه راه مش كاين كي تلقوا اف طبقوا اون بوز جي دو اكس ايجال اف دو اكس موان كا ايجال 0 تنجم. اما وقتها يا اريج السوليوشن باش تطبق عليه الكورولير موجوده على اللوفير. متفقين؟ ب اي اف كالعاده كونتينيو سور ا بي. ب في هذا شنو هو الكونديسيون الثانيه؟ الكونديسيون الثانيه عوض نقولوا 0 y compris entre f de a و f de b نقولوا f de a fois f de b نيجاتيف معناها واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف تكون اسهل. وهنا ستريكتومون انفيريور شنو يعطينا؟ alors l'équation f de x égale à 0 admet une solution qui admet une solution alpha appartient à l'ouvert AB. Qui admet une solution معناها au moins une solution. Qui admet شوف qui admet une solution معناها au moins. Qui admet une seule وإلا une unique وإلا une et une seule راهي واحدة برك. باهي شنو يعطينا توا هذايا التي في اي؟ التي في اي يعطينا l'existence. تي في اي يعطينا l'existence de la solution. بالنسبة la stricte monotonie مش la monotonie la stricte monotonie تعطينا l'unicité. معناها كيف يقول لك ادمي نعمل on pose k de x égale f de x moins x f de x moins x. هذيك حكايه اخرى تنشوفها ان شاء الله باذن الله الاولى. قلنا هنا بركه حاجه بركه باش نقولوا بالنسبه كي يقول لك ادمي اون اونيك سوليوشن عندك جزئين في السؤال. عندك تبين ليكزيستانس انها موجوده السوليوشن بالتي في اي ومن بعدها تمشي تبينها باللا ستريكت مونوتوني. يا ستريكتومون كروسونت يا ستريكتومون ديكروسونت. كروسونت ولا ديكروسونت ما تكفيش. واضحه؟ بيان دونك ستريكت مونوتوني. باهي حاسيل ان شاء الله راه واضح. التساؤلات يونيك تبدا. شكون نسال الاخر سؤال؟ فوالا هاي باش نمشوا توا نجاوبوا على الاسئله نتاعنا الموجودين غاديكا. إذا كان تستحضروا أي سؤال مرحبا. Je vais commencer par répondre à la première équation. L'équation E, là, x à la puissance 7 moins x carré plus 1 égale à 0. Montrer qu'elle admet une seule solution. Donc, une seule. Wahda barka sur i moins 2, 0. Bon, vous avez là, soit on pose phi de x égale x à la puissance 7 moins x carré plus 1. أنا تعمدت باش نحط فيه على خاطر ديما ما نطبقوا برشا من الناس يشوفوا كان كيشوفوا اف باش يطبقوا تي في اي يشوفوا اف دو اكس مثلا ايجال اكس يقول كيفاش باش نطبق تي في اي. بون في وقت نجيبوا الاكس اون بوز في دو اكس ايجال اف دو اكس موان اكس. فهمتوا ولا لا؟ وتابليكي عليه خاطر برشا من الناس كيف تلصق في مخهم
حكايه تطبق تي في اي كان الاف كان كيشوف اف باش يطبقها فهمنا ولا اور اف هي سي اون فونكسيون كيلكونك ها باهي في 2x égale x à la puissance 7 moins x carré plus 1 bon je vais pardon au premier lieu باش نعملوا l'existence polynôme continu صحيح في et continue sur moins 2 0 fonction polynôme صحيح والبولينوم continue على r هذا لو le point الثاني هاي في 2 moins 2 هكا ولا لا multiplié par et في 2 moins 2 قديش هكا ولا لا في 2 moins 2 قديش تجي moins 2 à la puissance 7 moins 2 au carré plus 1 bon تجي moins 2 à la puissance 7 تجي 4 في 4 في 4 في moins 2 4 في 4 تجي moins 131 يعطيك الصحة يا دين هكا عاونتنا بالكالكولاتريس يلا moins 131 négatif وعندنا في 2 0 est égal à قديش égal à 1 هذا نيجاتيف وهذاك بوزيتيف معناها تحب نعمل 0 كومبري والا نعمل اف مخاطر عطاك في الفرمي هنا نجم راه تنجم تبين بالتي في اي اف دو 0 فوا اف دو موان 2 نيجاتيف وتقول ليكزيستانس على لوفير معناها راهي موجوده في الفرمي داكور اوبليغاتوارمون بون ماذا بينا نطبقوا في دو موان 2 فوا في دو 0 négatif d'après TVI, l'équation f phi de x, enfin, phi de x égale à 0, admet au moins une solution sur moins 2, 0. Donc, sur moins 2 0 fermé sur i ولا هكا ولا بون نعطي حق التيوريم ومن بعدها اللي كومبري تنجم تقول كومبري تنجم يا قدس تنجم تقول كومبري عادي دونك معناها شيء طيب باش نمشوا للونيسيتي لونيسيتي باش نعمل اونيسيتي هذه اكزيستانس هذايا اكزيستانس هكا نعمل لك اكزيستانس هذيك اكزيست وهذايا اونيسيتي هذه unicité هذيك تسمى السمبول نتاع unicité باه l'unicité نقولوا راهو في بريم عندنا شنو اللي عندنا في بريم de x égale à 7 x à la puissance 6 moins 2x هذا il est positif على خاطر on travaille sur moins 2 0 ال x à la puissance 6 بطبيعتها مسيو علاش اوفير المره الاولى شوف انا علاش عملت الاوفير اعطيت حق التيوريم لان التيوريم ما نجمش ما نعطوش حقه التيوريم معناها ما نجمش نقول ريداكسيون وي ريداكسيون فوالا ما نجمش نقول راهي هذايا دابري تي في اي يعطينا هكا خاطر ستريكتومون هكا ولا لا دونك ليكزيستونس على لوفير وهو طلب مني على الفرمي نقول له راهو على الفرمي مادام موجود على لوفير دونك موجود على الفرمي فهمتني ما نجمش نجي في التيوريم اف دو 0 فوا اف دو موان 2 فوا اف 0 انفيريور 0 ونقول له راهي السوليسيون موجوده على الفرمي خاطر ما تنجمش تحكي على فونكسيون كونتينيو في حاجه اوفر لا تنجم حتى في الاوفر تنجم لا تنجم في الحاجه اوفر تنجم فونكسيون كونتينيو في حاجه اوفر داكور عادي اما شنو خاطر ستريكتومون هنا ريتها الكونتينيو تنجم على الاوفر والفرمي فهمت داكور مي هنا هاي ستريكتومون معناها ما تنجمش تكون لا سوليسيون لا موان 2 لا 0 فهمتني هذاك التيوريم كيفاش نعملوا الديريفي باهي مسيو كي تبدا في عدد من الانترفال يعني 0 ستريكتومون بطبيعتها لا واضحه جكروا واضحه ماناش باش نبقوا اون فا با ساتردي فهمتني مي هذاك طبق التيوريم واستنتج السوليسيون موجوده غاديك باهي يعطيكم الصحه دونك مانتنون هذايا الفي بريم الي كومون شنو هي الفي بريم phi prime de x elle est strictement positive donc phi est strictement croissante sur moins 2 0 donc la solution
est unique. D'accord. واضح ولا لا؟ باهي. هذا بالنسبة للأول. بالنسبة للثاني باهي. بالنسبة سانول montrer que f de x سانول الثانية. بالنسبة للثانية ou bien ناخذ a et b et on compare. voilà phi de a et phi de b. voilà عادي واضح جو كروا باهي. شوف الثانية هنا نتوقع أنكم تعرفوا تعملوها. بالنسبة للثالثة باش نعطيكم بريفمون باش على الاقل نربحوا شويه وقت ماذا بيا. بون تجاوزنا الوقت ما يسالش خذينا واحد مش مشكل نزيدكم شوي مثل ما حتى اشكاليه. بون باش نعطيكم شويه ديزانديكاسيون او بيان ناخذ الثانيه اريج الثانيه سانول دون ار معناها تعمل سور ار. عندك مشكله في الوحده باهي صافا باهي. عندك معناها على انترفال إليميتي مش مشكل. شوف انا اش نعملوا الثانيه x à la puissance 3 plus 2x plus 1. bon لحظات بركه si vous voulez. bon نطبقوا لحظه. انتم راكم معايا لحظه بركه باش نزيد واحده. voilà peut-être ثم حتى اشكاليه باهي. Voilà, degré 3 normal par identification on charge les solutions. non مش كيك. نقول لك حاجه. هو قال لك سنول وكاو اف دو اكس. خلينا نرجع هنا شوي. اف دو اكس ايكال جماعه زينوا لنا شوي الاكران خلوه مزين وخرجوا باهي. حسلوا دونك اكس على بوسونس 3 بلس 2 اكس بلس 1 اكس على بوسونس 3 اف دو اكس égale à x à la puissance 3 plus 2x plus 1. Ça nul sur R. C'est le لا الصوت انا شوف العدد فوق ال 50 ولا فوق 60 انا ايفيتي باش تكون الميكرو خاطر في الاول جربناه في الميكرو محلوله برشا معناها ما كان تداخل في الاصوات وكل شيء. داكور باهي. سانول سور ار شنو نعمل هنا بالنسبه لي هنا دونك ماكش باش تعمل انت اف دو زيرو بلوتو اي هز باهي منار. وي ثم شكون يحب يتدخل؟ فوالا منار والا فرحاتي به ياتي. فوالا ما اللي حب يطلب الوحده باهي. خلينا نشوفوا هنا ترى دونك ليميت ما هناش. شوفوا معايا هنا اف بريم دو اكس ايكال كوا allez f prime de x égale 3x carré plus 2. باهي donc f باهي donc هنا vous avez f prime de x. f est strictement croissante sur toute R. Donc l'image f de R égale à f de R égale à quoi puisqu'elle est continue. f est continue مع العلم هنا بنقول هنا puisque عملت الديريفي بطبيعتها a moins b. اللي قال a b اللي قال a moins b plus c égale à 0 معناها moins 1 هكا معناها moins 1. لا مش كيفاش a moins b. a moins b في ديجري 2 ذيك في ديجري 3 لا. فوالا دونك هذيك كان في الديجري 2. صحيت يا فرحاتي صحيت. فوالا اف دو ار قداش اف دو ار قداش قلنا هنا f de R madame strictement croissante باش تجي la limite de f en moins l'infini et la limite de f en plus l'infini, n'est-ce pas, égale à R. f de R égale à R. Je نقولوا comme 0 appartient à f de R معناها l'image alors il admet 0 admet bon بالنسبة هنا strictement de croissant, donc unique, donc admet, bon, alors 0 admet un antécédent, un admet un antécédent alpha appartenant à R, voilà, d'où
f de x, f s'annule en alpha appartenant à R. Voilà. هذا ثاني d'accord. بالنسبة للثالث باش نعطيكم انديكاسيون. الثالث باش نربح شوية وقت je crois. بالنسبة للثالث deux si vous voulez deux cos x je pose هنا on pose هنا psi de x égale à 2 cos x on pose ثالث indication باش نربحوا شوية وقت. On pose psi de x ديما les fonctions auxiliaires 2 cos x moins x plus 1. Voilà, نخدموا عليها d'accord 2 voilà cos x moins x. بالنسبة للأخرانية ثم الأخرانية هي زاد important. Quatrièmement, racine de x égale à 5 sur x. Quatrième indication. On pose θ de x égale racine de x moins 5 sur x moins 2. B. بالنسبة لهنا تخدم هنا شفت قالك admis sur R. Monsieur بالله قبل ما le deuxième juste ما فهمتش. B le deuxième. Je crois فرحاتي. شوف معايا فرحاتي ميساج ثم حتى اشكاليه مرحبا. f de x égale x à la puissance 3 plus 2x plus 1 نعملوا f prime خاطر باش نعمل ليماج خاطر ما تنجم تخدم انت ما عندكش مش انترفال a b باش تعمل f de a par exemple k est compris entre f de a و f de b فهمتني. هنا عندك انترفال illimité غير محدود يا اما منه يا اما منه يا مزوز. دونك انا تعمل ليماج تاع الانترفال فهمتني معناها فهمتني ولا. دونك هنا باش نعمل ليماج هنا هي كونتينيو صحيح انا باش نعمل ليماج باش نطبق عليها قاعد مانيش باش نعمل باش نصور الكور باش نعمل ولا نتاع ونشوف ابارتيان ولا. صحيت يا فرحات انس. بي نعمل انا اف بريم تجينا 3 اكس كاري بلس 2 هنا جاتنا اف ستريكتومون كرواسون. بي الكا هذايا هكا اون تريت مرات يعطيك بار اكزومبل فيها دو فارياسيون مثلا دي كرواسونت تعمل بالاياج والا تعمل ايماج تاع الانترفال يعني بالمينيموم والماكسيموم ولا بالمينيموم ومن بعد حتى للبلوس لانفيني اذا كان ماهيش ماجوري والا بالماكسيموم ومثلا ظالي بورني والا ماكسيموم ولا مول لانفيني الماكسيموم اذا كان ماهيش مينوري فهمتني. فوالا دونك هنا نعملوا هنا ستريكتومون كروسونت باش نطبق اف دو ار هو ليميت دو اف اون مول لانفيني وليميت دو اف اون بلس لانفيني على خاطر كونتينيو بطبيعه الحال خاطر اف كونتينيو دونك ليماج ديال الانترفال تاع الانترفال. بي كوم زيرو موجود في الليماج موجود هنا زيرو معناه راه عنده انتيسيدون بار اف دونك ادمي الفا معناه راه اف دو الفا ايكال زيرو. دونك هنا شوفوا لي ميرسي باش يعطيك الصح دوريان مرحبا يا فرحتي. بي باش نمشوا توا الاخرانيه بالكل هذايا فيها خدمه شوي. باهي قال ادمي سور ار اور هذايا ماهيش ديفيني على ار ديفيني كان على 0 بلس لانفيني اي بريفي دو 2. هنا نعمل سيستم دو بالاياج. اش معناها سيستم دو بالاياج؟ نخدم على الزيرو جو نمسح الانترفال الاول ومن بعد الانترفال الثاني. باهي الفونكسيون هذايا باهي شوش باش نعمل هذايا باش نعمل تيتا بريم de x égale donc 1 sur 2 racine de x moins dérivée donc plus 5 sur x moins 2 au carré. بالنسبة لنا ما نخدمش على هذا ردوا بالكم راه هذا دي دو اف اما ما نجمش نعمل الديريفي على رينيون هذايا x appartient à 0 donc dérivable هنا n'est pas dérivable هنا sur 0 2 n'est pas dérivable باش نقولوا هنا لكن تيتا بريم كرواسونت نجم نقول راهي تيتا ستريكتومون كرواسونت سور لو فيرمي. واضح هذايا خدمه دقيقه جدا الباساج من هنا لهنا. علاش ديريفابل على لوفير وستريكتومون كرواسونت على الفيرمي؟ علاش زدت النقطه ذي؟ عندي الحق نزيد النقطه ذيك خاطر تيتا كونتينيو
على الفرمي. دونك بغض النظر على الديريفابيليتي مسيو وقت نخدم بالديريفابيليتي كي يبدا الانترفال الليميتي. وقتاش نخدم بالديريفابيليتي بون باش تعمل ليماج تاع الانترفال. راهو شوف علاش نعمل انا القدس، علاش نعمل ليماج نتاع نستعمل في الديريفابيليتي باش تسهل لي، خاطر بالنسبه لي انا ليماج نتاع الانترفال هنا نشوف لا مونوتوني نتاعو باش يعاوني باش نعرف ليماج نتاع الانترفال، فهمتني؟ دونك انا هذاك علاش نستعمل الديريفابيليتي باش نعرف ستريكت مونوتوني نتاعو، ستريكتمون كروسونت والا ستريكتمون ديكروسونت. سي اذا كان فما فارياسيون نعمل التابلو نتاعي ونخدم عليه كيما تنشوفوا من بعد في البرانسيب ليكزرسيس من بعد. مالوريزمون مش باش يكفينا الوقت باش نكملوا معناها، خاطر هي سيري طويله شوي وفيها برشا خدمه، واليوم تبارك الله عليكم معناها سالتوا برشا اسئله، ونعتقد ان كانت حصه ثريه معكم ولا وشويه اللي عنده معناها سؤالات ان شاء الله راهو معناها لقى الاجابه او لقى معناها. يعيشك يا مي، يعيشك. ميرسي يا مي، يعطيك الصحه من حسن اخلاقك. به ان شاء الله توا باش نزيد نكمل لكم هذه لاستيوس هذه بركه نحكي عليه. يعيشك يا تسنيم، يعيشك تسنيم بحري. ميرسي حتى انت برشا. يرحم والديك ولدينا والديك يا سي سيف، عايشك. ابارامون توا نوت اتول بالنسبه لي قال لي ثانك يو، يعطيكم الصحه. توا نكملوا ولا نرجع؟ يعطيك الصحه ياسر، يعطيك الصحه. عايشك يا ياسر، يعيشك. باهي يعطيكم الصحه انتوما. نكمل لكم جوست هذيا وربي يبارك لكم، عرفكم كلكم معناها بارك الله فيكم. زاده خليني نكمل لكم هذيا. اياد يعطيك الصحة يا اياد، حتى انت يا ريان يعطيك الصحة يا ريان. ميرسي ريان عياري. فوالا قدس بشري ميرسي. دينا يعطيك الصحة، عايشك ما عندي حتى مزايا. ميرسي لكم انتم، ان شاء الله ربي ينجحكم الكل وربي يوفقكم وربي ان شاء الله يعطيكم الوقت الطيب. اريج يعطيك الصحة. انا اكزرسيس 1 جوست نصوروا من بعد نكمل معكم دراج. يعيشك ريما مي. شكون؟ اياد. ميرسي اياد، ميرسي ليك. نشوف ان شاء الله. فرحاتي انس ان شاء الله بالتوفيق وموفقين الكل. حسيلو خلينا نكمل معكم توا برك جوست كلك مينوت ومن بعدها توا نرجع لكم تعمل كابتور للور. هذايا بركه حبيت ناكد على الحكايه هذيا، كونه هذايا نعمل على 0.2 ستريكتومون كروسون بتجي طالعه منين؟ طالعه من 5 بلس لانفيني، معناها ما نوصل نول با. من بعد نمشي لوين؟ كيف تيتا بريم زائد تيتا strictement croissante sur 2 plus l'infini z. واضح؟ حتى تيتا بريم de x égale 1 sur 2x plus 5 sur x moins 2 au carré. واضح؟ دونك باش تجي في الدو في الليميت دونك في الدو ومن بعدها في بلس لانفيني. دونك هنا بالنسبه لهنا نعمل ليماج نتاعها. ميرسي بوكو. ان شاء الله يا اياد، افيك بليزير يا اياد. باهي فوالا. باهي شوفوا في الدو هنا في الدو بلس باش تجينا موان لانفيني ريتو باش تجي موان لانفيني في الدو بلس، لان 2 بلس موان 2 5 sur 2 5 sur 0 plus est égal à plus l'infini par moins l'infini، وفي plus l'infini باش تجينا plus l'infini هاني موجوده. دونك F2, l'intervalle 2 plus l'infini égale à moins l'infini plus l'infini. Donc, كيف donc هذيك عطيتكم indication تكملوها وحدكم. باهي donc هنا بالنسبة لهنا malheureusement ما لقيناش الوقت باش نكملوا هذايا كيستيونات. إن شاء الله نبرمجوا حصة أخرى وبإذن الله يعيشك انت اسماء. باذن الله نوعدكم انها باش تكون حصه اخرى ان شاء الله قبل. عايشك يا سنه انت.
باذن الله. باش نرجع لكم دونك مالوريزمون الوقت ضغطنا وعملنا برشا حاجات سمحه باهيه، وكانت ثريه بسؤالاتكم زاده. فوالا ان شاء الله استفدتوا الناس كلها. باش نرجع لكم للان اللي طلبتوه، هنا عملنا كتر اكزرسيس باش نرجع لكم الان البي دي اف. فوالا هذا الان، فوالا اللي نجم يعمل كابتور تفضل. هذا الان اهو، فوالا تفضلوا. ان شاء الله نعطيكم الاكزرسيس 2 به. هذا الان شوفوا معي الان، من بعد تو رجعكم الدو به. نشوف توا فوالا تاع تي في اي به. يعطيك الصحة يا أيوب. ميرسي يا أيوب. ميرسي يا فادي. يعطيك الصحة يا فادي. به هذا با إذا كان تحبوا على البي دي اف تتواصلوا مع الإدارة فوالا نتاع البلاتفورم. البلاتفورم كلها على ذمتكم في دوريان يا نادين. بلاتفورم تاعنا مات يونيفيرس دونك أنا البوزون كادر وتأثركم وترافقكم حتى لاخر الواحد لاخر العام في كل نادين يعيشك يا نادين لاخر العام في الماتيريات الكل مات يونيفيرس. دونك النيفوات الكل خاصة البكالوريا على هذا الدو. هذا الدو فوالا اللي طلب الدو هاو الدو. أنا باش نعديها. يعيشك يا نس، مولدك مبروك يا نس، يعطيك الصحة. بعد دقائق وإن شاء الله ننهيو. باش نعديكم نمشي للآخر التي في إي اللي طلبوه إن شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله يدينا ربي ينجحكم ان شاء الله. هاي تفضلوا هذايا تي في اي، هذايا اللي طلبتوه. وهكا نكونوا كملنا مع الحصه نتاعنا. ربي يبارك لكم ان شاء الله، وان شاء الله في حصه قادمه على قريب كومبلكس ان شاء الله. مرحبا بكم مرحبا بكم. دونك تو الموند هاي ليلتكم زينه ان شاء الله الناس الكل. سلامة سلامة.